في الفيديو رقم 3. إذا غادي نشوفوا كيفاش ناجوتيو لي تو دو تاكس اللي من بعد غنرجعوا لي كود جورنو. إذا بالنسبة لي تو دو تاكس إذا غنزل شوية هنا. لي تو دو تاكس عندنا 4 ديال لي تو 20%، 14%، 10% و 7%. إذا غنشوفوا كيفاش غنضيفوا هاد لي تو للوجيسيال ديالنا. إذا غنمشيو للوجيسيال سيج كونطابيليتي، غنمشيو ستركتور فوق تو دو تاكس، ثم بنفس الطريقة باش نضيف شي إليمون نكليكي دغوات اجوتي ان نوفيل إليمون. هنا في هاد الفوناتر غنضيف المعلومات على الطو ديال الطاكس، مثلا ديال 20%. غنسميه هنا واحد لو كود غنسميه تي 20. ممكن هنا تسميه اللي بغيتي ماشي مشكل. وهنا غنكتب السمية ديالو دونك ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج، ونكتب قدامه 20 باش نعقل بان هذا ديال 20%. هاد لو طو ديال 20% فهو ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. شحال لو كونت ديالها؟ اذا غنمشي للتي بي ديالي، ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج هي 34 55. اذا غنضيفها هنا غنكتب 34 55 ونورك في هذا القنت هذا تيبانو هاد لي زيرو. شحال كيساوي هاد لو طو؟ كيساوي 20. الان هاد لو طو ديال 20% غادي يكون عنده علاقة بدي كونت جينيرو غاتاشي، بمعنى أنه عندنا دي كونت إلا استعملناهم خاصنا نطبقوا عليهم 20%. مثلا ملي كندير لي زاشا، إذا ملي كنشري مثلا لي زاشا عندي 20% ديال التيفيا خاصها تكون ريكوبيرابل. إذا أشا دو مارشانديز، نمشي هنا أشا دو مارشانديز عندي هي 6111. إذا غنجي للبرنامج وغنكتب بأنه عندي 6111 ثم نورك في هذا القنت ثم ندير اونتري. إذا ملي كندير أشا دو مارشانديز اوتوماتيكمون هو خاصو يحسب لي التيفيا اللي هو 20% ويعطيني القيمة ديالها. إذا الآن زدت 20%. بنفس الطريقة غنزيد مثلا 14%. نورك بلي من أجوتي ان نوفيل إليمون غنسميه مثلا تي 14 باش نعقل عليه. ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج باش نعقل ندير هنا 14. لو كونت ديالها دائما تيفيا ريكوبيرابل سور شارج هي ديرها نتوما هي 34 55. فوالا 34 55 ورك في هذا القنت. لوطو اللي غنخدم بيه دابا هو 14، هو عنده علاقة بدي سيرفيس اللي كنطبقوا عليهم 14%. إذا ما عندناش حنايا هاد لي كونت اللي هذا نخليها خاوية دونك ماشي مشكل فيرمي. إذا ها هو تزاد 14%. نفس الطريقة غنضيف لي دو زوطخ طو اللي هو 7% و 10%. نحاول نسرع شوية. تي ديال 10. إذا إيتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج ديال 10. لو كونت هو 34 55 ورك في هذا القنت ثم 10. هو عندي سيرفيس هنا. إذا نخرج فيرمي ثم غادي نضيف ديال 7% تي ديال 7%. إذا إيتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. إذا لو طو هو 7%. هنا 34 55 اللي هي إيتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. دونك لي سيرفيس اللي عندها حتى هي ممكن نزيدوها هنا ثم فيرمي. إذا ها هما إيتا تيفيا ريكوبيرابل. دونك ملي كنشري كنطبق واحد تيفيا ريكوبيرابل، ولكن ملي كنبيع كنطبق واحد تيفيا فاكتوري. إذا خاصني نضيف هاد تيفيا فاكتوري دونك اجوتي غنسميها مثلا تي اف فاكتوري. إذا إيتا تيفيا فاكتوري فوالا. إذا هي في لو طو عندنا 20. إيتا تيفيا فاكتوري شحال لو كود ديالها؟ إذا غنرجع هنا ها هي إيتا تيفيا فاكتوري هي 44 55. نكتبها هنا 44 55 ورك في هذا القنت. ولكن اللي هو مهم هاد ديدكتيبل لا، خاصني نرجع وندير لها كوليكتي باش كنجمعها. ثم تيب دو تاكس خاصني نبدل هادي وندير ليها انكيسمون.
إذا شكون اللي كنطبق عليه تيفيا فاكتوري هي المبيعات لي فونت. دونك هنا خاصني نقلب على المبيعات. دونك غنمشي ليكزرسيس لي فونت، ها هما لي فونت دو مارشانديز. لو كونت ديالها هي 7111. دونك غنجي لوجيسيال غنكتب هنا 7111 درك في هذا القنت ثم اونطري. وبهذا انا ضفت لي طو دو تاكس.